السلام عليكم ورحمة الله. اليوم في هذه ليسيونس ديال ليفالياسيون دي زابرونتيساج كنلاحظوا بانه هاد ليفالياسيون هادو ولا كيفاش انك تحول لانفورماسيون لونسومبل ديال لي زانفورماسيون لواحد لا نوت. هاد ليفالياسيون هذا كينقسم 3 كونيسونس. ليفالياسيون 3 كونيسونس، كاين بروسيدورال وكاين كونسيبتويال او كومبورتمونتال. فيما يخص كونسيبتويال هذه عندها واحد الفالور كتبقى دائما فيكس في 3 بوين، يعني الليف كياخذ 3 بوين في كاع النيفو في ترون كومان بروميير او دوزيام اني باك. فيما يخص الكومبورتمونتال سا شونج من 3 حتى ل 5، يعني 3 بوين بالنسبه لليف في الدوزيام اني باك، 4 بوين بالنسبه لليف في البروميير اني في بروميير اني باك، او كياخذ 5 بوين بالنسبه للترون كومان. الوغ اللي كيهمنا بزاف في هذه الحصه هذه هو البروسيدورال. الوغ في البروسيدورال سا شونج، عندنا في لي دو ا بي اس اللي هما عندنا في ليفالياسيون اليوم. كاين لا بي اس انديفيديوال اللي عندها واحد سو فالور اللي هي الجيمناستيك، ما كتنقاش لا انديفيديوال لا كوليكتيف، كتبقى لا فالور دائما انديفيديوال ديال ليفالوي. وعندنا سبور كوليكتيف اللي غناخذوا فيه الفوليبول. Alors aujourd'hui on va entamer gymnastique, surtout في هاد لا بارتي هادي. الجيمناستيك عندنا سبور انديفيديوال اللي لا نوت ديالو كتمشي سيرتو في البروسيدورال من 12 حتى 14، يعني 12 بوين بالنسبه للبروميير ترون كومان، 13 بوين بالنسبه للبروميير اني باك، و 14 بوين بالنسبه للدوزيام اني باكالوريا. هاد لا نوت هادي ديال 12 13 او 14، هادو باغ اكزومبل 14 كتنقسم ل 3 بارتي. كنشوفوا الديفيكولتي وكنشوفوا كومبوزيسيون و ليكزيكسيون. الديفيكولتي دائما كتبقى فيكس في 7 بوين بالنسبه لي 3 نيفو، سوا في ترون كومان، سوا بروميير اني، سوا دوزيام اني باك. هاد 7 بوين هادي كتقسم على حساب دوك لي زيليمون اللي غادي يدير لنا ليليف. عندنا جوج ديال لي فامي ديال كيدير لنا جوج ديال لي زيليمون باردون من ديفيكولتي ا، و 3 زيليمون من ديفيكولتي بي، و غيدير لنا 2 زيليمون من ديفيكولتي سي. هنا كتختلف بالنسبه قلنا بالنسبه للبروميير، بالنسبه لترون كومان كيدير لنا ا بي سي، بالنسبه للبروميير اني باك كيدير بي سي دي، وبالنسبه للدوزيام اني باك غادي يدير لنا سي دي او او. الوغ هادو هما لي ديفيكولتي اللي كاينين. بالنسبه للكومبوزيسيون كنشوفوا ليليف واش درنا لي 4 فامي جيمنيك. هاد لي دو بوين كتنقسم لجوج. النقطه الاولى اللي فيها 0.6 اللي هي لونسومبل ديال لي فامي، يعني 0.4 في كل فامي، و دوزيام بارتي اللي هي سيري، سواء اكروباتيك بالنسبه لي غارسون ولا ارتستيك بالنسبه لي في اللي هي 0.4 باش كنكمل لي دو بوين. فيما يخص ليكزيكسيون كنلاحظوا بانه ليكزيكسيون كتختلف النقطه ديالو من 3 حتى 5، يعني دائما من ترون كومان حتى دوزيام اني باك. ترون كومان كيكون عنده 3 بوين، بروميير اني باك 4 و دوزيام اني 5 بوين. هاد لا نوت ديال ليكزيكسيون كنشوفوا عنده واحد لانيس جلوبال ديال ليكزيكسيون ديال ليليف. الا كان مثلا ليليف لي زيكزيكسيون لي زونشيمون ولا لي كاع لي زيليمون ديالو اللي دار كاع دائما فيهم دي شوت كتعطيه 0 من لا نوت. كان عنده موفيز اكزيكسيون كتعطيه 0.25، يعني كتعطيه 0.25 من لا نوت. كان عنده اكزيكسيون موين كتعطيه نص نقطه، يعني كتحاول تضرب ديك 0.5 غضربها في 5 مثلا في دوزيام اني باك باش تعطيك لا نوت اللي غادي تعطيه. وفيما يخص اللي كان بون اكزيكسيون كتعطيه 0.75، يعني 3/4 من لا نوت ديالو. او لا الا كان عنده ليكزيكسيون بارفيت كتعطيه النقطه كامله، يعني الا كان مثلا على 5 غتعطيه 5 النقاط، كان على 4 تعطيه 4 النقاط، كانت على 3 تعطيه 3 النقاط. هذا فيما يخص الجيمناستيك.